واش راك تحوس انت؟ يعني الحوايج الاخرين ديروا معاشرة ولا ما ديروش؟ نعم. ها؟ والله ما قلت لك مانيش نعرف. قلت لك الملامسه corps à corps. Corps à corps. VIP خويا، ال VIP هذاك فيه 3 types de massage، دير ثلاثة les types من كاع les types تاع العالم، خير ثلاثة يديروهم لك خويا. تحب دير relaxant مع ال sensuel مع التونيك، تحب دير l'oriental مع كيما تحب. ولا تسمى انتم ما تخليو حتى اي مكان اسمه ماساج، مثلا كلش ال corps كامل تديروه. Tout le corps, oui, à part ال relaxant فيه غير ظهر ورجلين، هذا تاع 700,000. تاع رجلين 700,000؟ اه. كيفاش تاع رجلين 700,000؟ تاع الظهر ورجلين برك 700,000، هذاك ال relaxant massage simple. Corps à corps شحال؟ VIP خويا، قلت لك ال VIP فيه ثلاثة les types، فيه ثلاثة أنواع تاع الماساج، تخير اللي حبيت نتايا، هذاك يدير 1,200,000. اخي ما ديروش كما نقولوا الاخر معاشرة ديروا؟ اه. معاشرة. معاشرة. مداعبه دير. نبداو حنا من 10 تاع الصباح حتى 12 تاع الليل. مداعبه. اه. مداعبه ديروا؟ Bien sûr خويا. الملامسة ديروا، تسمى بالنسبة للرجل يدير الملاسمه للمراة ولا ما يديرش؟ والله ما سمعتك خويا. الملامسة، المداعبه، الرجل للمراة يديرها ولا ما يديرش؟ مساعدة كاين خويا، يساعدوك. D'accord, merci. ما تسمع. ما نسمع. صح خويا، مرحبا بك لازم. يعطي يعطي. لا 11 10.